شكون راه في الصالون؟ شكون؟ عمتي. اه، عمتك. خالتي. لا عمتك لا خالتك. شكون هما؟ ما تقلقينيش. La fiancée تاعك. جميلة. مسكينة، يومين من نهار وانت غايب وهي جاية ليل ونهار على جالك. جميلة. عمر. مساء الخير اختي، ديري لنا قهوة. مالي خويا. ريحي جميلة، تفضلي. ها سيدي، قل لي وين كنت هذه مدة؟ وانت ماشي عودك تجي لدرنا هذا الوقت، مع من جيتي؟ تلفليش الهضرة، وين كنت؟ كنت naviguer. Naviguer على واش؟ ما تدخليش روحك، هذو شغالة تاع رجال ماشي تاع نساء. صح يا ربي، هادو 3 ايام وانا قلبي محروق عليك، باش على خاطر تقولي واش دخلك. صح يا ربي صح. حبسي جميلة، هاي تمسخر معاك، وش بيك؟ هذا حق الخير. جميلة حبسي، حرت كيفاش ندير معاك انا، حرت كيفاش ندير معاك، كيما درت معاك حصلت، بصح علاه راني نقلق في روحي هنا. حبسي حبسي، نهار نتزوج بيك ونوري.